يا عايشة. كرم ما عم بقدر اتنفس. مشاعرك العميقة تجاهي بالنسبة إلي ما شي جديد أبدا. مفكرة مثل البنات اللي بيعرفن. يا ترى راسك أكل شي ضربة قوية عليه بهالزمانات؟ ما تعشقيني أكثر من هيك. حبك موتني. وهي إشارة جديدة. بس مش ملاحظ قد ايه عم بغار عليها. اترك من ايدك، اترك. وشو قال لي؟ شو هالحلا عايشة؟ انت شو عم تقول؟ من بعد اليوم ممنوع توزعي ابتسامات لأي حدا. الحب ورطة يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 6 المساء على ال MTV.